شالوم أبو الحقن قربانكم مدبات وأنا قد أتكاتل زلهم بخبركم من زخبركم أبناء لهم استفرالية تحسوا حجلكم متي قالوا بزم حمش سبات نجمر زم تريوم زلهم أبزي سلسة مع 4 معاتي بتعمي الزهرب تقالوا على ملوء بو أمي الزهرب هالو كساب حجي دهيات في أم سلزلوا يوم أو وشتي وكأنس ماي تحتي أتيوم دهيوم سلزي ترغبي وأنتي كجبري أمنا بتحتي أتيوم أنت دا إلنا دم بحس رجل كرداكم تايتانيك مركب تفلتوا أتخونوا ناتا أقعد تسوابره أب تحت زلوا نغريقوا نقبضحوا تريس كونهم ككل 250 دولار كفيلهم مالتيو كبضحوا أمناو زخد زلوا هبتاماتهم مليونيراتهم تمثلسته هبتاماتهم ترابع يابزلون هبتام بليونير قلقيو تي مس زلوا دما وديو زم حمش سبات زيهم حجي كبضحوا زخد زلوا ما كم فوتيهم هبتامات زبز حجزهم إيدس بلو نايك قدم تاريخ زلوا نجر ويفولي في السام استبهله كبضحوا تريس كونهم وخد مالتيو إذا دما تحجاتهم تخيد تحتي ناي تحتي مركب وشت مالتيو الساعة حجاتهم مساعتوت جنا أفتو تخيل صحون كله دايات فيهم أبي هالو صاحب حجي أفتوشتي آتيهم مالتيو دايهم أي ترقبنا هالو تزينا حتى لنا خرداكم الأنبر تخزر زرق الخاب تعمي نويحيهم حجي على ملو بقوم إن قالوا ده حرد ما أتي أوشتي تها حزما آتيهم زلوا دما بوشت أي تخفتنيا بدقة رأي خد كفتا تقل كافتا حاسيبهم مو زنبور معالتي دونجيوم هالو تأوشتهم زلهم زوم أكسجين دما وديهم هالو بتي تمرامرتي زقمتوا أبز حجي جديد درجات ساعة مئتاويت ميتهم كلهم تقل مهناتو أبعطوا يوم زلوا أب تحت ماي أوشتيهم زلوا أكسجين دما وديهم هالو جن فتاري زسانو سل زيله بفتاري كل نجار قليل سزخونه نربات إغزابيهرون كابز معدي كوصو مخلي كان بعد أمريكا كان بعد كندا تحابيرون كافتو وشت بحري وشت وكأنس نغوصوهم بزح سعري يجبرالوها بهم ما بزح شرك بحرو ريقهم تغنيهم مجم تفوتيهم على تهبتماتهم بليونيراتهم كل جنزب زلوميو عالم دما بقوم تزاربالا مجمرة الصوم بسلام يوصو الصوم بهو وصيهم نعنا زقود لنا يبلون كاونا وكم سبكم كهتري نقول لهجن كندي أفريقاوي أبحر ندات خلو كندي أفريقاوي أبحري ندات لقون كله سقيلها تعذب عالم كل شجرنا فوتيهم شجرنا أفريقاو قله زي فوتهم فلكم جن معرفهم وش بدبت تباهيلو معرفهم وخزر بلو ويما كلتا هجرات كان بعد أمريكا خدات حبابيرن كوت أنا خفت بحري كدحنا معرفهم زي صدف بلا أيرأنا الميتهم أيرأنا نخنز يوم عينتنا حموش سبات لا علنجن معرفهم زي تشجر لا أوكي ولا حنت صومنا عنا زبودلنا كده هي أيقونن مالتيسي لما تاني عنا قديهم نعوم إلا نقيم ولا نحرق ولا أبنات يلن بسلام يوصوم إجزابيهر نعوم دماغ صاحب حجي بسلام يصنع حيوم مالتيو كم سبكم كاخد حسبوا خلق أحوات كن لهم نعي كحسب النوع المناطق كندي سب ذات ساقيهم كله كندي حزب ده أشحت حزبي قدام فوزي إرتراو إثيوبيا أو قلقل من إحنا وصنات أفريقيا أو بعبي زب بملو بليبيا حمد سي كندي سبي تحل كندي شجر يقعد ممكن تفوتيهم نزي مفتاح تروح بلو زي قالت عالم بزم حموش سبات يوم مع حبراو ميديا مع خمس خج أنا كتريهم كلها غير مكايب زخنة جن حنت عين زروا مدقام كيتقون أملاخ بعلو ما أتو افتر لهم قبل فوتو مالتيو تخلايتي تحسوا دما نايزتري وزلهم سوداناوي بطعم الزرابي زليو تفصامي ناي حجي كونن قرب غزي زوسديو تي فيديو كن حجي ماره الزراب كوين زلهم كلته اب سعود عربيهم برانك زغبريهم تقدماي اوتيستا كوينو نتي سوداناوي انداتو مالهم كله قال ودي تماخيرهم تعرفوا مالتي اوتيستا زلوت برانك زغبر مالتيو ناي حدا ودي لك عقال مسيلو ناي عقال كدام جيرو بديحرو ماتيو يسكر مالتيو بديحرو تا عقال مسيلا زلا تود بديحرت كوينو مالتيو ولا دمص كله ناي عقال مسيليو ززارب نتي قدميت زلو غزالي كمزيلو مس اززو تي اوتيستا دما كغزي يلو مسكده بديحرو تا عرب تي ودس العرب مالتيو بعرب جيرو نت سوداناوي كزارو يجمر سوداناو خا برانك مخانو ايفلتنيو كاميرا خمزلا ايفلتنيو بقى سقيلو راسن مالتيو تبدي حرز ولا قال مسيل زول دما يراسنو سوداناو دما حدار كله نابرا كله ناي نجر ودي تجاجي سحيتو مالتيو مع التليفون دو زيد النجارات كزارب جميرو مالتيو بيحرو امت رشا تودي تبدي حرز ولا مالتي ود مخانو نخفلت اتي كستاي قلم صوت سوداناوي سنبيدي قلوتيو كافتا ميكينا خيدو مالتيو كافتا تاكسي وريدو خيدو بدي حرو تنات فيديو اب العرب تزرقيحو خابو اب سودان تزرقيحو سدرا بيتو كلهم بيت سو فيتوم زي سوداناو مشكنا زي حسبو زرخبه دما اب ماس ميدا وتيو يقريتا حتى تجميرو
بقى أنا بسنك خمزيهم هوتين كل نجارين تبلاشيو مالتي سي أب صدرو صدقوا سي حفير كانوا ينقولون هنا أبوهم نعوم نخال قال مستيتي نحد ود قال مسيلو كقاطع بويد ما كزارب كتريون كلوي سبيت كتريون كلا ما عرفنا كبير مهان حسبه قليل نجار يكونن أوكي برانك مسيلو برانك أي مسلون سوداناوي حق مسيلو يقوم يزقبر زلقن ولا حق يمسلقه حدارن كله قلعان كله وجلس نمنتاي كوم يلي الراسن بفلاي حدارت اللكاسي أبزلهم جيز أحوات كنتن كلا يسلكها ما نمسك كراس نكاح مزفتن وي قال كم عين تزربا كتزاربين كلا بعرفها حدار كاخد حلو تدخل ويدو ما قال كونكي ما نودي دويلك علق كله ما نودي دويلو مساق الصحافة كله قال بحفش بحتر زبالة مالتيو بعده تنقص جباء كمبر اتسب برانكي يكون حق يكون زغونه يكبر السو كلا أي درجة يحتت قدامي تسقط حتتي قدامي يسقط حتت مهنياتو قبل على حدارك يا خا زغونه نقدركم تكبر زلها مالتيو نصوت حسبون نصوت تحسبوا مالتيو بزغونه بسنك خمسة أزمة معري أبسط العرب أزهروا خوينو بزحات سبات شعلتهم يوتيوبرات منتاي بزي فقادو خمس جيرهم يزرقوا خويلهم أنصاروا مالت معو حجزوا جميرهم الصورة حنتي يوتيوب هيفلت تيك توك هيفلت قال يفلت مش كناي رهيت أبلع أبسط العرب زنبر سوداناويو بقى مع خمسة أزهروا خوينو تقداي درجة من جستي أتيو إذا أتيو أفتح من قداي توم سباتون تأثيرهم بحالو توم يوتيوبرات كم زي مثل بحث رزبنا مالتي سلزي قندي تمتنك أوتايو كنتنك أغبانا حدارت اللي كنبرت اللي كقال تكون ودي بك أو علىكم تتنقوا أمبر سب برانك كبركم قلق بركم بستغى لمتن السخاء أي درجة إذا حتى تنبر مجمع مريح تنك أغزلك السخاء مالت حدث بمتين تهاريمك وي حدث بمتين تهاريمكي زغون قرت أجيرو برانك قلق برقلة بعلو حتى تقوليو كوفا بيلو سب زاربك تخوين ويز نعخا قالت زاربك هذا أخوينا حدار كلك فوكس كستم تخونك حدار كلك فوكس كستم تخونك جن تقدامه يتحتات نايت قدلت نسقي تخلا إذا حتى دما يوتيوبر نت برايفت تجبر كايو نجر ويدما برايفت مسيل كاست زارب كايو نابدي جوخوس أم كله يتزعبي تسجل مالتيو كلا حنت حفتنا بعرب أبي بتشانل مالتيو أبي يوتيوب سبسكرايب بورواهم نتي بعرب بتقرني على ترجمتكم دما بمحرنيا فيديو صعبوا كمتي ولا تعرفوا نداز زاربون كله انتم فيديو بحساب رأيونكم سنة مكتال إذا سبزي سودانيو بسن كتم عرب برانك زجبر وجن حدا فاتح خيلو هو تقول تبالا شيء مالتيو سويتو عم محبر أو ميديا فيديو مسرعيته تا فيديو يعني كم زيايا سلام مرحبا أختي أبغى عبر القارات وصلني ولا لا؟ بس حني جت ولا لا؟ طيب 20 ريال تمام؟ أنا مستعجل يلا طيب تعال على طريقنا يلا تسغني هو وصلها ما في مشكلة على الطريق وس دادي لوس وسدي لوس سدنكع تبصحدي لوس صحيح سوبر ماركت وكيف سوبر ماركت؟ ايش شيء مهم؟ لأنه والله أبوي بيزعل مني إذا تأخرت سوبر ماركت وسدن ديلاتو طيب ابشر من فين أنت؟ الجزيرة؟ فين الجزيرة؟ السودان أبي عاد خاقلي ولا له سودان ولا له الجزيرة هاي دليل وأنا سخن تصلى أيوه ايش ثاني؟ لا بس وش فيه؟ كيدو خن تصلى نسو مسكع حزين يا السودانية وقت جنجنا يتورد زني أقوال مسيلو مالتيو كيف حالك؟ كمين لقات ولا لا؟ الحمد لله حلوة أنت كم عمرك؟ عندي عدميها أيوه 36 سنة العمر كله إن شاء الله الله يكرمك استفادك 36 لوا ليش أنا حاسة نفسي إني مرة مستحية منك؟ أنا صحافي رح أوقات ولا لا؟ ريح بنزل من الساعة؟ ما أدري بس ما لا خليك عادي ايوه مخورد ديلو بس أي تورد أنا أموري كلها متلخبطة مالك انا؟ مرة كده مزاجي ها؟ مزاجي يو تيسبو يكون مع سبعة يسبو أيفون كنت بللا ربنا يصلح لنا ماني عارفة إيش أسوي في حياتي هاي كم تجبر رجعت بللا أنت ليش متوتر؟ لا لا ما من انت تفرحت بللا هاي فرح خوني بلالا ايوه ايش تبغي؟
هاي تدلي بلالو تزوج مرعي خادو تبللا يعني سويت وجيت ما طبعا ايوه ليش سألتني هذا لبسك من تاي حتني زين تعالى واخد تاي بهال سيديري وهذا اللي في راسك ايش زين تاي بهال تبللا لك ناي رأسه عندك سناب شات. وين زوجك؟ برا وين؟ مسافر مع أصحابه. قاعدة لحالك؟ أيوة. قاعدة أبكي على حظي. تحبيني؟ لحظة وش تقول؟ خليك تحبيني؟ ها؟ تبكي على ايش؟ ما سمعت ايش قلت؟ قلت لك تبكي على ايش؟ لا قبلها ايش قلت؟ لا قلت لك تبكي على ايش؟ أبكي على حظي. الرقم اعطيني رقمك في ورقة اعطيني. ما عندي قلم. ፍራንክ ያመጣው መዘዝ አሰላሙ አለይኩም ይሄንን ሱዳን እንግዲህ ሰሞኑ ሶሻል ሚዲያ ላይ እየተንሸራሸረ ዱይሸር እየተደረገ ነበር ብዙ ሱዳኒዎችም እንደዚሁም አንዳንድ አረቦች እየተቃወሙ ነበርና ይሄ ሱዳኒ እንግዲህ ታክሲ ውስጥ ነው ፍራንክ የተደረገው ሁለት ወንዶች ናቸው አረቦች ናቸው ሁለቱም ወንዶች ናቸው አንደኛው ኒቃብና አባያ በመልበስ ድምጹን በመቀየር ሴት በመምሰል ሌላኛው ሹፌር በመሆን ታክሲ ውስጥ ካስገቡት በኋላ ዝች ጋር አድርሰኝ ይለዋል ያ ኒቃብና አባያ የለበሰው እሺልና ያስገባዋል ትንሽ እንደሄዱ ቃ ገዛልኝ ከቢጋ ላይ ይላል ምክንያቱም እነሱ ስለተነጋገሩ እሺልና ሹፌሩ ይወርዳል ሱዳኒው ታክሲ ውስጥ ይቀራል ከኋላ ኒቃብ የለበሰው ድምጹን የቀየረው አባያ የለበሰው ሴት የመሰለው ጅስሙን እየነካ ስልክ ቁጥር ሚስታለ ሆይን ያገባሃለው ስንሳን ነው ከስራ የምትወጣው ምናምን ይያለ የሱን ሪአክሽን ቀይረው ማን ነው ቀርጸው ሶሻል ሚዲያ ላይ ይለቁታል ፍቃዱን ሳይጠይቁ ፊቱን ታይሰፉ ነው የሰውዬ ባለ ትዳር የልጆች አባት እህት ወንድም ቤተሰብ ያለው ነው ያ ቪዲዮ ከደረሰ በኋላ ቤተሰቦቹ ልጆቹ አንተ አባታችን አይደለህም በሚል እዝጋ ቤተሰብ ውስጥ ትልቅ ችግር እንደተፈጠረበት ልጆቹ አባታችን አይደለህም አንገታችንን አስደፍተናል እንኳን እኛንና ሞላው ሱዳንን አንገት አስደፍተሃል በሚል ትልቅ ችግር ውስጥ እንደገባ መቶ እዚጋ ቪዲዮ ይሰራል ከዛ በኋላ እነዚህ ሰዎች በህግ ቁጥጥር ስር ይውላሉ እንደምትመለከቷቸው ማለት ነው እነሱ በህግ ቁጥጥር ስር ቢውሉም ለሌላው ይሄ ስህተት ድጋሚ እንዳይፈጠር በሌላ ሰው ህይወት ላይ ችግር እንዳይፈጠር እነዚህ ሰዎች በቁጥጥር ስር ውለዋል የዚህ የሰውዬ ህይወት ግን ከዚህ በኋላ እንዴት ብሎ ሊመለስ ይችላል በቃ ችግር ውስጥ ገብቷል አሁን ልጆቹም ባለቤቱም ወንድ በጣም ብዙ ሱዳኖች ራሱ እንደዚህ እየዘቀዘቁ ሲሰርቡት ነበርና በጣም በቃ ቫይር ላይ የዋለ ቪዲዮ ነበር ብዙ ሰዎችን በነገራችን ላይ ብዙ ፓኪስታኖችን ምናምን ፕራንክ አድርገዋል የዚህ ሰውዬ ግን ትዳር ባለ ትዳር ምናምን ስለነበረ ትልቅ ችግር ውስጥ ገብቷልና አንዳንዴ ፕራንክ ስናረግ ህይወት ሊጠፋ ይችላል የሰዎችን ፍቃድ ሳንጠይቅ ፕራንክ ካረግም በኋላ ወይ ፊታቸውን መሸፈን ወይ ደግሞ ፍቃዳቸውን መጠየቅ አለብን ምክንያቱም እነዛ ሰዎች ከኋላቸው ምን እንዳለ አናቀም ያ ሰው ራሱን ሶሻል ሚዲያ ላይ ሲያገኘው ህይወቱን ሊያጠፋ ይችላል እና ፕራንክ ስታረጉ በህይወታችሁ ውስጥ ምን ሊፈጥርባችሁ እንደሚችል አታቁምና ይሄ ይቶመቸም ገንዘብ ሰውን አሳብዶታል ስለዚህ እየተጠነቀቃችሁ